السلام عليكم بنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واللي حامله الله يفكها بخير وعلى خير، والله يعطيها وقفه سهله. واللي مازال ما رزقهاش ربي بالذريه الصالحه، الله يرزقها بالذريه الصالحه السليمه المعافاه، وربي فك حزامها يا ربي. ولهذا تحرم شي مرة من احساس الامومه. اليوم حبيت نشارك معكم تجهيزات الاخيره، نقولوا الاخيره للمولود. داكشي ديال نونو، داكشي هكا، داكشي زاز. نتمنى يعجبوكم. هادو اخر ما كاين يعني في الاسواق التركيه. هادشي ديال البيبي، ديال السبيطار، ديال الخروج من السبيطار، وغنشارك معكم شي تفاصيل هكذا. نتمنى يعجبكم وتاخذوا تاخذوا فكره على شنو كيديروا الاتراك يعني في الولاده ديالهم، او في الولاده. غادي نبداو بهاد النونويات الصغار. باش نبداو بهادي. هادي كلنا كنعرفوا، هادي البورت بيبي كيف شفتوا. نحلها هكا، كتجي هكا فيها الدونتيل. تجي كتهل هكا، هانتوما فيها هادي ديال لا دونتيل. نديرو فيها اندبه دابا ونوريكم. شفتوا كي كتجي رائعه. نديرو فيها هكا كي دار البيبي هكا، تفضلوا هكا راسو، رجلي هنا وهنا وهنا. وهادي ممكن نديروها هكا. شفتي تجي روعه صراحه، غزاله. نقربها لكم. شفتوا مصابينها بالاحجار. دونتيل صافي. هذا باش نكونوا خارجين، يعني مخرجين البيبي من لا كلينيك. هذا و نبداو بهادي. هادو فيهم لو ميم موتيف، بحال الام عندها يعني لا ماما دايرين لها دي بونطوف بحال هكا بلو ميم موتيف، و لو بيبي دايرين له هاد لا غرونويير بلو ميم موتيف، و هاد لي بابيت و هادي بلو ميم موتيف. ما كنتصور كيبقاو تيدكاليين. ندوزو هادو وين تيحمقوا. هادو هاد اللبسه كيف شفتوا كتجي بحال هكذا، فيها هاد الاستراس وفيها هادي. هاد المشتريات راه باينين ديال مولود بنت ان شاء الله. الله يكمل على السيده بالخير. شنو اخر؟ هادو كيجيو غزالين بلا ستراس. شوف كيجيو فين كيوت. هادو سكاتات، كاين هادي فيها الله، هادي السكاته، وهادي داك كتكون فيها السنسله ديال السكاته. هادي اوسي نفس الشيء، سكاته فيها الفراشة، كيجيو فنين. وكاين هاد الفليل مكتوبه فيه ما شاء الله. كاين فليلات اخرين كيكونوا يعني تيكونوا بيرسوناليزي، كيكتبوا فيهم الاسم ديال البيبي الا بغيتو. كاين
بيجاما كيف كنعرفوا على الضرضاع خاص تكون كتحل من هاد الجناب باش لا ماما ترضع على البيبي ديالها. وكاين هاد لو سيت كيجي رائع فاش تكون مخرجين لو بيبي ولا اول لبسه ديالو باش يبقى سيفونير. انا غنوريكم مناش كيتكون هاد لو سيت. وهذه نحلها قدامكم فيها 10 ديال لي بياس. نشوفوا شنو فيها. نحاول نقرب الكاميرا. شوفوا شنو كاين هنا. غادي نحلو السات فيه 10 ديال البياسات. هذه لا غرونويير، هذه البزاخره، بيجامه اخرى، و هذا البوني، هذه الرياقه روعه هادشي صراحه. وهذا هاد لي سوفيتمون، هادي هاد لا باند شوفوا شنو كاين هنا. هاد السريويل، هاد السروال كيتلبس مع هادي الغنوير بوحدها، وهادي حتى هي بوحدها. وكاين هاد السبابات نونو، و كاين ليغون هكا في الاول باش ما يخرجش البيبي وجهه، كنديروا ليه ليغون باش ما يخرجوش. وهذه شي سيرفيات لي سامبل باش كنمسحوا البيبي، ما خصهاش تكون مزوقه. وهذا ليزار غزال صراحه رائع. كيف شفتوا فن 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 كيحمق. المهم حبيت نعطيكم افكار ممكن تصاوبوا هادشي حتى في المنزل ديالكم بالنسبه للناس اللي بعاد. وهذا يعني نتمنى يفيدكم الفيديو ديال اليوم. هذا لو سيت هادشي بلاصتو. هكا ممكن بيجامه واحده اخرى ما وريتهاش، نوريها لكم دابا. تجي هكا بالنسبه للتصاورات. هذه ديال الام هكا بالكمام فيها الدانتيل هكا. هكا هذه لبسها ماما باش تكون لبسه البيبي ديالها البلون بحال هكا لو بلون. وهاد الغوز باش تكون لبسه البيبي ديالها لو غوز. صراحه كيجي هادشي غزال، كيبقى ذكرى روعه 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 يعني للقدام كتبقى ذكرى زوينه. وغادي نوريكم اخر حاجه اللي هي هادوك لي كادو اللي كيتعطاو الناس اللي كيجيو لزيارات في يعني في الكلينيك. انا غادي نوريهم لكم شنو السيده اختارت باش دير ككادو للناس. بالنسبه لهاد الموتيف كيف شفتوا هنا الدانتيل، هذا الدانتيل، وهذا ممكن يعني تشريوهم سامبل وتصاوبوهم راسكم وتلصقوا فيهم لي موتيف اللي بغيتو. نتمنى تكون الفكره وصلت. وهنا بالنسبه للي كادو اللي كيعطيو
يعني في الكلينيك الناس كيجيو عندهم هنا اختارينا تسابيح كيجيو على هذا الشكل هكا. ممكن ديروا كميمسات هكا تيكون في واحد التويب زوين ديال الدونتيل وهذا تكون فيهم الخزامه حتى هما كيبقاو سوفونير. غير الخزامه ماشي كيديروها كامله خزامه، كيديروا شويه اللاواط وكيخشيو في وسط منها شويه الخزامه باش ما تجيش ثقيله بالخزامه وتجي خفيفه وتجي كيوت هكا كديكور كسوفونير. بما انه المولود بنت يعني بقينا في لو تيم ديال يعني الغوز. هادو كتكون فيهم صورة ياسين كتعطاو كادو. وباش نجمعوهم خدينا هاد الاكياس غنقادو وحده معاكم. نجيب بحال هكا نجيبو هكا و نديرو هادي شورت هادية هكا هادي فيها الشوشية ونسدو عليها هكا. نحاولو نجيبو يعني شي حوايج بساط ولكن كيجيو رائعين وانيقين يعني في التقديم. خصنا شويه تاويل كيف شفتوا كيجيو رائعين كذكرى بان ذكرى المولود الناس اللي غيجيو يزوروا المولود. كيف شفتوا هادو غزالين. ممكن ديروا تسابيح عاديين، ممكن ديروا قلت لكم خزامه فيها كميمسات ديال الخزامه يكونوا بحال هاد لي ساشي كيكونوا هما ديال الثوب وديروا فيهم خزامه شويه اللاواط وتدوهم وديروا فيهم شويه ديال روحه الخزامه حتى هي فكره رائعه كيبقاو كديكور. وبالنسبه باش نختم بغيت نقول لكم ان يعني تحضيرات المولود ما خاصهمش يكونوا بزاف، ما خاصكوش تبداو تشريو الحوايج بزاف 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 بزاف. يعني 4 ديال التبديلات 5 تبديلات ماكسيموم كافيين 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 يعني الشهر الاول كافيين ووافيين. حنا طبعا العيالات كنوضوا نبقاو ناخذوا بزاف وهذا في الاخر ما كنستغلوش هذاك الشيء. هو هذا نتمنى يكون فيديو اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم وشاركت معكم اقتراحات وافكار يعني من تركيا. نتمنى يكونوا عجبوكم ونتمنى يعني ديروا هادشي بسيط ولكن كيعطي لمسه رائعه. دابا هادو تقاشر عاديين وشادين هاد الدونتيل وهذا وملصقينهم هنا يعني غتلصقوهم غير بالسيليكون. يعني افكار بسيطه ولكن كتعطي لمسه راقيه للحاجه. واكيد يعني اي ام كتبغي توجد المولود ديالها وكتوجد تقوم بالتحضيرات من كل قلبها وبكل حب. كنتمنى لكم صحه وسلامه والله يفكم على خير الحملات واللي مازال ما رزقهاش ربي يرزقها بنعمه الاولاد ولا لا يحرم شي مسلمه من احساس الامومه. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.